السلام عليكم الخوت الخواتات، يا رب تكونوا كاملين بخير وعلى خير وعواشركم مبروكه. ونبدا la vidéo بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. هذا الفيديو راه وجدته من رمضان، غير كما قلت لكم عندي هنا بسبوسه رائعة يا الولاد بزاف. كنوجدوا ثلاثة د البيضات وقبيصه ديال المليحه ونطربهم مزيان، وكاس ديال السنيده، كاس معمر ديال لوسيور، وديك كاس ديال السنيده كنهيدو فيه جوج المعالق ديال السنيده باش نضيفهم لل sirop. انا ما كندير السكر بزاف الكيكه ديالي باش ما تجي عاوتاني حلوة بزاف بزاف حتى تبسل. لا، وكندير هكا، هذا كندير كاس سنيده قلت لكم ما عامرش، كنحيد فيه جوج المعالق ديال السنيده باش نخلطهم مع ال sirop. انا هنا درت ال sirop ديال البرتقال، عصرت الليمون وجوج المعالق ودرتهم حتى طابو مزيان. وهنا درت كاس ما عامرش ديال الزيت. انا لا الزيت لا السنيده ما كنكثر فيهم صراحة، اللهم تزيدي ليه كاس الحليب او كاس عصير الليمون او اللي عندك، او كاس الماء او ياغورت، اي نكهة عندك، ولا تزيدي من هادو بجوج. انا كنكون كنحضي فيهم، كنقص فيهم، الا ما نقصت فيهم ما غادي نزيد فيهم. ايوا هذا مكان. هنا عندي واحد الياغورت ديال ال pistache كتجي فيه حتى هي مزيانه كما قلت لكم في الاول. دير ياغورت، دير الماء، دير حليب، دير عصير برتقال، المهم اي حاجة عندك غتضيف ليها، هذا كيكون اختياري وداكشي متوفر عندك في الدار. وكنطربهم مزيان مزيان البنات حتى يخلطوا ليا المقادير. والصراحة كتجي بسبوسه واعرة وبسبوسه زوينة، راه غادي تشوفوا قدامكم، اكيد الا جربتوها راه غادي تكونوا مدمنين عليها، حيت صراحة كتجي بسبوسه بالفينو ماشي بالسميده، بالفينو يا البنات. وصراحة الا شتيها شكلا او مذاقا كتقول هذه بسبوسه ديال السميده. انا درتها غير بالفينو ولكن كتجي زوينة بزاف. انا جبت ال moule ديالي حضرته باش يكون واجد، وانا جبت السميده ديالي عفوا هذا الفينو، جبت الفينو ديالي درت جوج كيسان. المهم على حسب الا كيبقى اختياري وكيبقى على افراد الاسرة ديالك ولا على حسب ال moule الخليط كتحكم عليه. ايوا كندير جوج شاصيات ديال خميره baking powder ب8 غرام، 8 غرام زائد 8 غرام يعني جوج. انا درت واحد la vanille حيت نسيتها البنات، la vanille غادي ديروها من الاول، هذه راه معروفة غير انا نسيتها يا البنات. وصراحة درت بسبوسه بالزربه بالزربه وجات صراحة صادقة زوينة بزاف. اكيد البنات انا كنغرب لهم، اكيد من الاحسن تغرب لهم، حيت ديك الحبيبات الا بقاو كيبقاو لك في العجينة، كيبقاو هكاك في العجينة. كنضيف الكاس الاول، هاد نضيف ليه الخميرات، ونضيف الكاس الثاني تدريجيا حتى نشوف القوام ديالي. هذا ما كان، نخلطوها مزيان ونديرها في المول ديالي. بصراحة بسبوسه كما قلت لكم في الاول زوينة بزاف، وصراحة كتحمر الوجه، كتجي صادقة. ايوا نتمنى ان شاء الله تعجبكم، وما تنسوناش من like، راه كتنسوني من like احبابي. وان شاء الله الفيديو يكون خفيف وظريف على قلوبكم. وهنا كنوجد ال moule ديالي البنات، كندير بعد شوية ديال الزبدة او الزيت اي حاجة عندكم، ودير ليها شوية ديال الدقيق ديال الفينو. ايوا هذا مكان وتزيين كيبقى على حسب الاختيار داكشي اللي عندك. عندك الفواكه غادي تزوقي فيه في الاول، عندك انا عندي البنات هذا التوت، عندي البنات التوت ودرتها لك صراحة جات في اللون كتحمق، كتجات الشكل مزيان، ماشي مزيان سمحوا لي حيت الصداع ومشى بالي معاهم. الديكور ديالها جا زوين بزاف مع داك اللوين ديال التوت، جات عجبتني بعدا، انا عجبتني صراحة، حتى مالين الدار عجبتهم ديك اللوين، حيت صراحة كياكلوا العينين قبل الفم. ضروري شي حاجة غادي دير ليها décoration عفوا، ولا المهم تزوقها بلا البروتوكول، عاد سميتو كتعجبك. الا زوقتيها بداك الشيء راه كتكون يعني العينين شبعت قبل من الفم والكريشه. ايوا هذا ما كان صراحة، كل نهار ورزقو. كاين الا عندنا خاطر وعندنا كان وعندنا الوقت راه اكيد كنديرو، الا ما عندناش الوقت لشتي البنات. ها هي تبارك الله ما شاء الله، قبل ما ندخلها الفران عجبتني، جات زوينة. عندي توت ما بغاو ياكلوه ما والو، درت ليه هكا داكشي اللي بقى، درت فيها عصير مع الفواكه اخرين، جا هكاك زوين بزاف، عجبني فيها هي البنات. كما قلت لكم لا شكل لا مذاقا، حيت حامض شوية وجا مزيان، ماشي حامض عاوتاني بزاف، ولكن جا معاها بنينه بنينه بزاف بزاف صراحة، ما تشبعوا منها. ايوا يا البنات انا خرجتها من الفران، تبارك الله راه تحمرات وجات زوينة. شفتوا ديك التوت راه ما نزلش، بقى وبقى الديكور ديالها مزيان. ايوا انا عندي ال sirop راه جوج توب، هو بارد والكيكه سخونة، وكبيتو عليه. عندي غير البرتقال، عصرت شي 3 د البرتقالات هكاك، يعني كاس ديال البرتقال هكا، كاس داك الكاس ديال العنبه اللي عبرت به، داك اللي درت مع جوج المعالق ديال السنيده. ايوا كبيتو فوق الكيك ديالي، وهذا ما كان. نقطعو يا البنات وتشوفوه معايا، كيك كيحمق وكيحمر الوجه ولذيذ. حتى الدراري بناتي تبارك الله ما شاء الله عجبهم بزاف، حيت ماشي ديك الكيك اللي معجن ولا واخا شربتو راه جا مزيان مزيان. الوليدات هكا المدرسة يديهم ال goûter مزيان، حتى لينا حنايا الكبار نديرو ال goûter ديالنا. ايوا هاد الكيكه كيكة كيكة يوميا، كيكة عادية تختار. عاوتاني الا ما عندك السميده، نص كيلو ديال السميده ب120 هي 6 دراهم، جات قاصحة شوية هكا، بنادم يدير هكا يدير هكا. ها هي البنات، والله العظيم الا غير سمحوا لي ما كنديرش. الصراحة كتجي زوينة كما قلت لكم. ها هي ديك التوت حتى هو يا البنات جا زوين بزاف بزاف. شفتوا يا البنات راه شيشة وكتفرت، ماشي كتفرتت mais شاربه داك ال sirop، جات زوينة بزاف. جربوها وردوا عليا، وما تنسونيش من اللايكات. والسلام عليكم حتى الفيديو المقبل ان شاء الله.